لكم جميع اللي التحقوا بنا، وكنشكركم جميعا، الله يجازيكم بخير. ومازال ان شاء الله، مازال قدام، مازال استمرارية في المشاكل اللي عندنا مع السلطات ومع البلديه، لان عندنا مشاكل مع الرئيس المجلس البلدي على واحد المشكل ديال واحد الكارون اللي داير في المحطة ديال المراية، وكديروا لي شكايات، وكنقول لك راه ديال السير والجولان غدير القضيه، غدير الخراب ديالها، وباقي كنتسناو الى حد الان، لان هذا شخص هو اللي كيدير داك الشيء بمسانده رئيس المجلس البلدي. وكنطلبوا السلطات المحلية والاقليميه، كنشكروا الامن الوطني، الدرك الملكي، كنشكروا جميع السلطات المحلية اللي تعاونوا معنا في جميع الوسائل ديال المشاكل ديال سيارة الاجرة. تحية نضالية للسلطة المحلية، هي نضالية للسلطة المحلية، تحية نضالية للسلطة المحلية. وكنشكروا الجميع، وكنطلبوا من السيد الباشا، لان عندنا مشاكل في المحطه، عندنا واحد العدد ديال العروقات، وحنا صابرين عليها واحد المده. وكنطلبوا من السيد الباشا باش يكمل معنا المحاضر اللي كنا متفقين عليها، باش نكملوا المحاضر، باش ما تكونش الفوضى في المحطه، لان عندنا واحد المشكل، واحد العدد ديال الفوضويين والناس اللي ما بغاو النظام، ما بغاو اسمو، كيستافدوا من المشاكل. بغينا السيد الباشا يدير لنا انتخابات ديال واحد اللجنة اللي غتكلف المحطه. الله يجازيكم، وكنشكر جميع السلطات المحليه، وشكرا والسلام عليكم. حقوقي حقوقي، دما في عروقي.